السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة شتوية جميلة جدا مميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية بغرزتنا النهاردة هو بيكون أي عدد نحب نشتغل عليه. تقدري تشتغلي بيها أكتر من حاجة، نقدر نعمل منها مفارش، نقدر نعمل منها ملابس، تقدري تعملي منها شنط، أحذية، طاقية، بلوزة، مفرش، بطانية، كل اللي انت حباه نقدر نعمله بغرزتنا النهاردة. نشتغلها بلونين عشان تكون شكلها واضح وجميل ومميز. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية علشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل عندي على الابرة بيكون في حلقة. بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هرتفع سلسلة واحدة بس، ارتفاع غرزة الحشو لاني بشتغل بغرزة الحشو. هسيب السلسلة دي وهدخل في الحلقة الخلفية لأي غرزة. الغرزة الأولى طبعا اللي بتقابلني بعد السلسلة اللي أنا سبتها بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل في الحلقة الخلفية ليها ولكل الغرز اللي بتكون جاية عندي. بدخل في الحلقة الخلفية أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم كده. 1 2 بندخل في الحلقة الخلفية بنات من السلسلة وأشغل غرزة حشو. 3 وزي ما قلنا مع بعض ازاي بنشغل الحشو. بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل الغرزه اسحب الخيط واخرج. معايا الابره حلقتين بلف الخيط واخرج منه. بكمل لغايه ما بوصل لنهايه السطر بتاعي بنفس الطريقه غرزه حشو على كل سلسله تقابلني، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. زي ما احنا شايفين في نهايه السطر بيكون عندي سطر بغرزه الحشو. السطر اللي جاي بلف شغل الناحيه التانية، ما برتفعش اي ارتفاع يا بنات. نفس الحلقه الموجوده عندي على الابره هي اللي بعتبرها ارتفاعي للغرزه الاولى. هبتدي ادخل في الفراغ الاول اسحب الخيط واخرج. انا كده معايا حلقة، سحبت الخيط وخرجت. مش بس هكتفي بهذا القدر، لا، هدخل كمان الغرزة اللي بعدها هسحب الخيط وهخرج. كده بقى معايا على الابرة 3 حلقات. بلف الخيط وبخرج منهم هما التلاتة. ارجع تاني ادخل في نفس الفراغ الاخير اللي انا دخلته. تمام يا بنات. هدخل اسحب الخيط واخرج. انا معايا حلقة واتسحبت وخرجت، بقى معايا 2 وهدخل في الغرزة اللي بعدها هسحب الخيط وهخرج. بقى معانا 1 2 3. هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة مع بعض. تاني برجع اكرر. معايا حلقة، بدخل نفس الغرزة الاخيرة اللي دخلتها، هسحب الخيط وهخرج. كده بقى معانا حلقتين. هدخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. معانا 1 2 3. الف الخيط واخرج منهم هما التلاتة، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. معانا حلقة، بدخل اخر غرزة دخلتها بكرر بدخل فيها مرة كمان، هسحب الخيط واخرج وادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت. بكون خلصت غرزتي. بكمل لغاية ما بوصل لغاية نهاية السطر وارجع لكم تاني. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. الغرزة رقم 19 وال20 هنشغلهم مع بعض دلوقتي. طيب هدخل في الفراغ دوت اسحب الخيط واخرج، وادخل في الفراغ الاخير وجايب كيرف مايل اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم مع بعض. طيب كده بقى معايا 19 غرزة. هدخل في نفس الفراغ الاخير اسحب الخيط واخرج واشتغل الف الخيط واخرج من حلقتين، اشتغل غرزة حشو عليه. اصبح كده معايا نفس العدد هو ال20 غرزة بتوعنا زي ما احنا ابتدينا. كملنا العدد هو. بلف شغل الناحية التانية وبسحب الحلقة دي بالشكل ده شوية. كده انا عايزة اغير اللون للون جديد. هبتدي بقى اخلي اللون الابيض معايا في ظهر الغرز، وهجيب اللون الجديد هسحبه. بس امتى؟ بصوا يا بنات، الفراغ اللي هو الاول ده اهو هدخل فيه واخلي معايا الخيط الابيض على الابرة وابتدي اسحب الخيط الجديد بالشكل ده. من هنا بخلي معايا بقى طرف الخيط الجديد مع الخيط الابيض لاني عايزه اسحبه في بدايه السطر الجديد اللي جاي. كده معايا حلقه باللون الابيض، حلقه باللون الجديد اللي هو البطيخي،
هدخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. معايا الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة كده 1، وارجع تاني اكرر ادخل في نفس الفراغ التاني اسحب الخيط واخرج، وادخل في الفراغ اللي بعده اسحب الخيط واخرج. معايا الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منه تاني بكرر. والخيط طبعا اللي معايا بسحبه للجهة التانية معايا في الخلف اهو. معايا على الابرة حلقة، بدخل في الغرزة اللي دخلتها اخر مرة بدخلها مرة تانية، هسحب الخيط واخرج منها بقى معايا حلقتين. بدخل في الغرزة اللي بعدها هسحب الخيط واخرج بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم وبكرر كده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده زي ما احنا شايفين بقى معانا اول غرزة بنبتدي عدها بتكون باللون الابيض عشان ما ننساش. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 اللي جاية 18 19 واخر غرزة عندي ورقم 20 بيكون في اخر غرزة بشتغلها بيكون معايا حلقتين بس يا بنات، بلف خيط واخرج منه. هلف شغل الناحية التانية، هبتدي بقى اسيب اللون الاحمر هنا زي ما احنا شايفين بيكون دوت الشغل، شكل الشغل او شكل غرزتي. بدخل معايا حلقة، بدخل في الفراغ الاول اسحب الخيط الجديد بقى اللون الابيض واخرج كده حلقتين، وادخل في الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج منه تاني. برجع اكرر، بدخل الغرزة اللي انا دخلتها اخر مرة اسحب الخيط واخرج، وادخل الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منه وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هشتغل اكتر من سطر بس عشان تشوفوا شكل الغرزة معايا ايه، وارجع لكم نشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين دي كده شكل غرزتنا. ده بيكون الوجه بتاعها والخلف بيكون فيه تداخل في الالوان، يعني في وش بيدينا اللون البطيخي وبيكون هو البارز فيه، والوش التاني بيكون اللون الابيض هو البارز فيه. زي ما احنا شايفين غرزة بعتبرها 3D لان بتديني ابعاد ثلاثية جميلة جدا، سهلة وبسيطة جدا ما فيهاش اي تعقيد لكن جميلة في نفس الوقت. تقدري تعملي منها كوفية بناتي او رجالي، تقدري تعملي منها شال مستطيل، تقدري تعملي منها بطانية او بطانية بيبي او مفرش سرير. نقدر نشتغلها في الملابس كبلوفر، بلوزة، كارديجان، طاقية، اي حاجة طبعا تخطر على بالك نقدر نشتغلها بغرزتنا النهاردة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو فضل الله ليس امرا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.